حرمت حرمت را كسرة है ठीक है बारीक حرمت عليكم الميتة والدم عليكم الميتة تا مفتوحة और उसके साथ تا مربوطة عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ولحم الخنزير إخفاء ولحم الخنزير وما أهل لغير الله لغير الله به والمنخنقة والموقودة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم उठेगा मीम अलिफ मद्दा के साथ है ठीक है ذكيتم وما ذبح على النصب إخفاء وأن تستقسموا قاف نقلقلة होता है تستقسموا بالأزلام شاباش ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون شاباش اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت تاء مفتوحة وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم